السلام عليكم الاخوان، كي دايرين؟ بخير، نتمنى من الله انكم تكونوا في احسن الاحوال بخير وعلى خير. تحياتي للاخوان اينما كانوا داخل ارض الوطن وخارج ارض الوطن. كنشكركم الاخوان على les likes وال partage ديالكم والكومونتيرات والناس اللي كيسولوا كيشكروا السعيد. السي سعيد هو ديما حاضر معاكم. وما تنسوناش الاخوان، شتي الفيديو ورك على ديك ال j'aime وبارطاجيو شي commentaire، خير منكم. هادشي اللي كنقول لكم خير منكم اخوان. ان شاء الله معكم حاج جديد، اللهم بارك. اجدي مرسيانه تبارك الله، الله يبارك. سي سعيد المليح المليح ديما عاطي المتابعين المليح. هذا هو الجديد اللي طاير عليه الجلدة اللي كنهضر عليه دائما في الفيديوهات، هو هذا الجديد. وهذا بعثوا الواحد عنده 3 عمرهم، قلت له نهار تبيعوا رجعوا شاورني عليه، راني عاود رجعته من عنده ثاني. ها هو الاخوان، هو هذا اللي كيدوي عليه بزاف. السن راس داسي، ما كانش يكون ستاتي، هو ما كانش يكون ستاتي، عنده عامين قبل شهرين. عامين بحال شهرين، بحال عام و 10 شهور. نهار شريته من عند مولاه، شريت في العمر ديالو 22 يوم. 22 يوم. نهار 24 جا دابا العام، نهار 24 7 24 تبارك الله. وها الزريعه ديالو الاخوان، بناتو ما عاودوش، بناتو الاخوان اللهم بارك تبارك الله. ها الزريعه ديالو، الجلدة هو الاخوان، الجلدة اللي هاد الجلدة هادي نهار اللي كان راه كيشوف بها، هي كيشوف بها الاخوان، كيشوف بها. هاد الجلدة نهار اللي فرطسو مولاه بالكريو، اصلي هاد الجليده اللورانيه خلاها حك حك، راه شحال من واحد دروكا كيفرطس بالكريو وكيتزهزه في هذا المشكل. خاص راه فين ما حك، فين ما حك كيدي، ها هو حك في ودنو، قاس ودنو، شو العيبات اللي دا من الودن. راه اللي كيفرطس بالكريو خاصو وحده مزيان، راه حك عينو مشات، حك ودنو مشات، غادي يعرفوها. راه كاين اللي كاين شحال من واحد كيما كنقولوا كيتصيد، كيطيح في الفخ. خاص واحد يتصيد، راه كاين القلب مكتف الجديد من رجليه من اللور وكتفو من القدام، خليه واحد 4 السويعات ولا 5 حتى كيموت داك الكريو، حتى ما كيبقاش يقدر، عاد باش تلق الجدي ولا الجدية. هذاك الشيء اللي كاين هو راه كيشوف، راه ماشي هو راه كيشوف بها، كيشوف بها مزيان. راه ها انتم الاخوان، ما كاينش الكذوب، كيشوف ما كيشوفش ما كيشوفش ما كيشوفش ما كيشوفش. واللي بغى الاخوان راه مرحبا. وبالنسبة لواحد الكلمة نقولوها للاخوان، بالنسبة للاخوان اللي كيعيط لينا وكنتفاهموا معاه وكيقول لك غدا نصيفط لك الفلوس وكيفوتنا على البيع والشراء، وحنا راه كنثقوا في بنادم وكنبيعوا معاه بيع وشراء صافي، وما كنديروا معاه والو، كنزكيو معاهم شوية حتى كيفوتنا على البيع والشراء. اللي عيط لينا كنقولوا ليه راه تباعت وكيقول لك راه ما بقيتش بغيتها ولا شي حاجة. اخوان اللي intéressé وباغي يشري ومتاكد باغي يشري مرحبا، اللي بغى هذا الاخوان راه مرحبا. اللي بغى يتشاور يقول لك يا ودي راني بغيت نتشاور مع ولدي ولا مع خويا ولا مع شريكي ولا مع شي واحد. راه ماشي تا كنزكيو البيعة وشريه وكتفاوتنا على 5 ديال الناس ولا 6، عاد كتقول لنا راه تشاورت مع خويا ولا مع بويا ولا ما عنديش الفلوس ولا دار لك شي plan. لا، انا راه ما كنسمعش للناس اللي كيبيعوا ويشريو معايا وكيفوتوني على الشارع، انا ما كنسمعش. هذا الشيء هذا هو المشكل اللي ما كيخلينيش نبيع ونشري مع الناس في التليفون. نقدر انا دمي سخون بالعربية، نقدر نسب شي واحد نعصى الله، وانا ما بغيتش نعصى الله مع شي واحد. هذا هو المشكل الاخوان، الله يرحم الوالدين، هو اللي ما كيخلينيش نبيع ونشري معاهم. انا راه الرزاق الله، شتا العتروس هذا راه ملي قلت لمولاه راني قلت لي نهار تبغي تبيع عاود شاور عليه رجعو عندك، راني توكلت على الله، كلشي على الله. راه ما توكلتش عليك حتى اللي بعتي وشريتي معايا في المعزات وقلت لي تشاورت مع ولدي ولا مع خويا. الله يرحم الوالدين، الله يجازيكم بخير. راه ما بيع ما شرا هذا، راه ماشي هذا هو البيع والشرا ديال تراجليت، راه بيع والشرا ديال ترعوانيت. راه اللي بغى يترعوان يمشي لعند الرعاوين، واللي بغى يترجل يجي لعند الرجالة، راه حنا رجاله. الله يرحم الوالدين، الله يجازيكم بخير. والجديات راه ماشي للبيع، الجديات راه الزريعه ديالو. غنوريو للاخوان تعرفوا هاد القضية باش تشوفوا بنات العتروس، راه على تقليدي راهم بناتو، راه انا نتقلب، راه غدا امام الله راه يحاسبني الله الا كذبت. هذاك الشيء اللي كاين، حيت هاد العتروس راني بعتو ورديتو وبعتو تباع، تشرى وتباع ورديتي، بعتو المرة الاولى وعاود رجعته، وعاودتي بعتي وعاود بعته وعاودتي رجعتي وعاود رجعته وعاود بعته. هو دابا اللي كان لي الله يربحو، بغيت يولد لي اكثر من هاد السلعة، واللي ما كتبش لي راه عندي الماعز نعمر به، راه ما عنديش مشكل. راه كاين الجمال الاخوان، راه ليح الورد كما كنقولوا، الورد مليح. اللهم بارك الاخوان، تبارك الله. راه بناتو وراه البو، تبارك الله، الله يبارك. وتحياتي للاخوان واللي بغاو، اللي بغا الجدي، حنا هذا هنا الجدي. هذا راه خو الحمر، خو الحمر. وراه تلتي، تلتي، راه تلتي. راه خو الحمر اللي بعد ذاك النهار السيد اللي من دمنات، راه خو تلتي معاه، الله يسهل عليه. هادشي اللي عطا الله هو هذا. ومرحبا بالاخوان، مرحبا بهم فين ما كانوا، راه الاخوان فين ما كانوا مرحبا بهم. ولكن الناس اللي كيديروا البيع والشري ديال الدراري الصغار، راه كاينين الدراري الصغار يمشيو يبيعوا ويشريو بحالهم. لا راه رجال الحمد لله، ومعروفين بتراجليات ومعروفين في المعقول. هاد الجلدة قلنا طايره من العين، طايره من العين. العتروس كيولد، العتروس ولادته ما دايراش. والد راه كاين اللي داخل من برا وجايب ال pedigree وبالوراق والغوط نايض وبالفلوس وبالثلاث، وما يولدش بحال هذا، وما يولدش هاد الزين اللي هو والده. راه ولادته بعتهم فحله، واحد راه في زاكوره، عاد السي عبد الرحيم، الله يصدق ليك السي عبد الرحيم، راه من المشاهدين ديالنا ومن المحبين ديالنا اللي كيحبونا في الله، الله يصدق ليك هذوك المعزات والجديات. وجدي ولد هذا، جدي ولده، جدي السي عبد الرحيم. الجمال المليحه ساعي، ما نعاودوش الكلام، ما كاينش. راه ما حتى انا ما عنديش غرض في البيع، اللي داه الله يربحو الله يغني فيه. انا بغيت يولد لي اكثر من اللي ما داش، راه عندي الماعز. كاين الخير الحمد لله، كاين الخير عند كل واحد، كاين الخير ما يبقى خير، كاين الخير عند خوتنا وعند حبابنا، والله يصدق الكساب والله يعاونهم الله ييسر لهم. عام هي انا كنوصي وكنعاود نوصي على ثراج ديت، فاش ما كان الانسان يترجم، الانسان يكون راجل، ما يكونش ذكر بالعربية، يكون راجل في البيع في الشراء في الكلمة في الصرف، يكون يخاف الله، يبيع بالمعقول يشري بالمعقول، ما يكذب ما ينافق ما يزور. الا بغيت تكسب، الا بغيت تكسب بالمعنى، الا بغيت تكسب يعني بالمعنى، الا بغى يدير لاباس كما كيقول، الا بغى يدير لاباس، الا بغى يزيد لقدام، ما يبقاش يدور في بلاصتو، يبقى يكذب على عباد الله. والناس اللي كيبيعوا لي البهيم اللي فيه ال défaut، هالمرة راه غادي نحطكم بوجهكم. انا كنقول لكم ونعاود نقول لكم، راه اللي باع ليا شي معزة ما كتولدش ولا مريضه ولا فيها شي خش ولا فيها شي عيب، راني نحطو بوجهه. فلان باع ليا هاد المعزه حشومه عليه، وراني نحطو بوجهه في التليفون ونسخسخو ديال بصح باش يتعلم باش يتربى. عندك العيب بيع العيب، ولا دير السوق بيعوا للجزاره، بيعوا لمن ما بغيتو. عندك المليح قول المليح. الجلد جدي مضروبة ليه الجلدة من اللور بالكريه ومضروبه ليه الجلد. كاينه ما كايناش، كيولد ما كيولدش ما كيولدش. المليح كيولد السوبير ديال الجديان، وهو مليح اصلا، هو راه زين ومورا احسن معزة. وهذه هي المعزه اللي عطيت مولاها المليون، عطيت مولاها مليون وراه من المشاهدين. عطيتي 10000. تحية للخلاد ابراهيم، راه ديالو هذا، انا نسميه تحية للخلاد ابراهيم، كساب ولد مجروب من سلالات الكسابه ديال بصح اللي معروفين في المغرب، كي كان يتربيو المثال الله يرحمهم. الله يرحمه. هذا راه ولد معزتو، راه تلفي مو كحلة وبو كحل. هادشي اللي عطا الله وهذا، وكثرنا الهضرة بزاف حيت فينا المعقول. علاش كنكثروا الهضرة؟ ماشي الخوار حيت هذا هو علاش كنكثر الهضرة وكنهضر بزاف ونقول اللي بغيت، اللي بغيت نقوله ونكثر الهضرة حيت المعقول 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 المعقول. هذا مشري من عند الخلاد ابراهيم ب 40000، شديت ليه 2000، باقي جدي عند 22 يوم. 22 يوم ب 2000 درهم خلاص، هي اللي تباع، باعوا سعيد وشراه ثلاثة البيعات ورديتي. ثلاثة البيعات ورجعتها. ثلاثة البيعات ورجع، واللي بغى الاخوان راه مرحبا. وتحياتي للجميع، وهنا ان شاء الله يكون سهل الفيديو ديالنا. تحياتي للاخوان اللي كيساولوا. السلعة راه حليب. السلعة راه حليب، انا غادي نعاود نهضر ثاني. السلعة راه حليب كما كنقولوا، حليب هي كتصدق، حنا نقولوها ونشرحوها، حليب هي كتصدق. راه ديما كنهضروا، راه اللي دا شي حاجة الله يربحو، وراه كنحمد الله ونشكروا الاخوان على اللي دا شي بياسه، اللي داو من زاكوره، داو من اكادير، داو من كرسيف، داو من جميع المدن، من الشمال، كلهم مشاهدين ديالنا، وكلهم كيحبونا في الله، وكلهم كيقولوا لا عمر هذا، ووجهي ووجهكم، اللي بيع لكم الغلم، واللي بيع لكم الحوليه، واللي بيع لكم الماعز. انا اللي بيع لي شي حاجة وسترني ما نسمحش ليه وما صدقاتش ليه. علاش؟ كنبيعها من هنا من القليل خالص، ما كنهضرش ماشي من فمي، من قلبي. وانا ما كنقولش باش نبيع، راه الرزاق الله، راه الرزاق الله. انا الحمد لله كان. تحياتي للاخوان ومرحبا بالجميع، وتحياتي لخويا العربي. هاد السيد راه سول عليك وشكرك وقال لك تحية لخوتنا كاملين، تحية للعربي، تحية لسي عبد الرحيم، تحية للسي مصطفى ديالنا ديال قنيطره، ساكن في قنيطره تلاقى معايا قال لي انا سولت عليك. تحية لخوتنا لحبابنا فين ما كانوا، داخل ارض الوطن وخارجين ارض الوطن. تحية للكسابه، تحية للخضاره، تحية للجزاره، تحية للفنانه، كلهم كيتلاقاو معايا كيقول لي راه ما عندنا ما نقولوا. تحية لكاع اصحاب المهن فين ما كانوا، الله ييسر لهم جميعا، الله يجعل فيهم البركة جميعا. كاع اللي حط يدو في شي حاجة وتوكل على الله يا ربي الله ييسر ليه. حنا راه كندعيو مع خوتنا من قلوبنا، وراه ما كنبدا كنهضر حتى كنتغلغل. علاش؟ على الناس اللي ما فيهمش معقول، على الناس اللي باعوا لينا العيب، والناس اللي شراو من عندنا وداروا. راه حشومه، راه عيب، راه عار. هادشي ما كاينش في البيع والشراء. راه الا دازت الكلمة دازت، وما ندوز الكلمة ثاني نقد بها. كنت شاري ما شاريش ما شاريش. الحمد لله راه ونبينا عليه السلام. الحمد لله راه كاينين رجاله يقتلوا معاك دق تم. ولا انسان خلاك فوتك على 4 ديال الناس ولا 5 وقال لك انا راه تشاورت مع خويا. لا مع ولدي دوز معايا الكلام تتشاور مع خوك الله يرحم لك الوالدين. تريح حتى ويا. انا كنصيفط لك من هذا المنبر هذا الكلمة باش تسمعها باش تفهمها، باش مرة اخرى ما تعاودش مع ناس اخرين. اما انا هانيه، انا راه ماشي شاري البهيم على حسابك ولا على حساب اخر. رزاق الله، رزاق الله، توكل على الله. كنتوكلوا على الله. كنقول لك كنفيقوا مع الجوج ما كنعرفوا فين. الحمد لله ونشكروه، حمدنا الله. غاديين دارزين عايشين واكلين شاربين الحمد لله، مع الحباب ضاحكين ناشطين الصحيحة، وحنا غاديين دارزين تمشيو لعند ربي. هذاك الشيء اللي كاين. حنا بغينا لهيها الاخوان، لهيه اشوف ليه، الله يرحم الوالدين لما شوفوا ليه. امال هادشي راه كله دايز. اش انا بغيتكم، انا كنقول لكم الكلمة، خوكم هذا وحبيبكم بغى لكم الخير، شوفوا ليه ما تكثروش الخواط في البيع والشراء. راه عيقتوا ولا تعيقتوا، والله الا كثرتوا بالله على البركة ديال الله. هذه راه باركه الله وهي غادي كتنقرض. علاش؟ من الفعل ديالنا كنكذبوا عليه وكنخوضوا فيها، وراه اللي خوض راه ما يشربش، اللي خوض ما يداومش ما يطولش. يرحم الوالدين. قال لك صافي تشرب. انا راه قلت لكم وكون بغيت لكم الخير. هذا الفيديو راني مغلغل عليه، بغيت نديك نصيفط فيه الكلام ديال بصح، ولكن شكون اللي غيفهمو وشكون اللي غيعرفو؟ هو اللي فيه المعقول، هو اللي فيه الروح، هو اللي فيه الانسانية، هو اللي كيشري وما كيدورش، هو اللي كيبيع وما كيدورش. شتي الفلوس الا دازت عليه الكلمة، شتي يقول مثلا باش ما بعتو، شتي يجيو يعطوني الملاير ماشي الملايين، وما ندورش عيبه. وتحياتي للاخوان، الله يسهل على الجميع، واللي بغى راه مرحبا.